علامات الإصابة بجرثومة المعدة التي لا يعرفها كثير من المرضى، وما هي الخطوات اللازمة؟ باختصار شديد، هناك بعض العلامات التي يهملها الكثير من الناس، ولكنها علامات مهمة تدل على الإصابة بجرثومة المعدة إذا ما انتبهت لها في البداية وطبقت هذه الخطة العلاجية الذي اجتهد فريق إعداد معرفة وأكثر في إعدادها من خلال متابعة كل ما ذكره أخصائيي التغذية العلاجية حول تلك الجرثومة اللعينة. أولاً، الشعور بحكة أو ألم حرقة في البطن. يزيد ألم البطن سواء إذا كانت معدة المريض فارغة أو ممتلئة. الغثيان وفقدان الشهية والتجشؤ المتكرر وانتفاخ البطن وفقدان الوزن غير المبرر. تلك أبرز علامات أنك تعاني من جرثومة المعدة، لكن ما هي الخطوات اللازمة لتتخلص من تلك الأعراض المزعجة وتقضي على جرثومة المعدة؟ المسار الأول: تجهيز الجسم للاستشفاء التام. المدة 7 أيام. يمنع خلال هذه الأيام السبعة تناول المنبهات وعلى رأسها القهوة، ويمنع خلال هذه الأيام تناول السكريات، كما يمنع تناول اللبن وكل مادة فيها الجلوتين مثل خبز القمح وخبز الشوفان وخبز الشعير وما شابههم، ويمنع تناول الزيوت المهدرجة والوجبات السريعة وكل المواد المصنعة. أسبوع كامل يجب أن تركز فيه على شرب المزيد من الماء بمعدل 3 لترات في اليوم، والاعتماد على تناول الفاكهة والخضروات، الفاكهة بنسبة 30% والخضروات بنسبة 70%. المسار العلاجي الأول: زبدة جوز الهند العضوي. تحتوي زبدة جوز الهند العضوي على مواد ثبت علميا أنها قاتلة للبكتيريا والفطريات وجرثومة المعدة. يمكنك أن تتناول ملعقة كبيرة في الصباح الباكر وملعقة كبيرة قبل النوم لمدة شهر كامل. المسار العلاجي الثاني: لبان المستكة. وقد ثبت أنه قاتل للبكتيريا الحلزونية، وكلما كان أبيض كان أكثر نقاء. يؤخذ ملعقة كبيرة وتوضع في ماء بارد في الليل، ثم تشرب في الصباح بعد الاستيقاظ من النوم، ونفس الطريقة تكرر كل 12 ساعة على معدة فارغة، ولا توضع في ماء ساخن لأجل ألا تذهب المادة الفعالة. المسار العلاجي الثالث: تناول عرق السوس. مهم جدا، وبالمناسبة إنه يضاعف عمل المستكة ويفتح لها أماكن في وسط البكتيريا، ويمكن تناول كوب من عرق السوس بعد تناول لبان المستكة. ولكن هناك ملاحظة مهمة: لا تستعمل عرق السوس إذا كانت عندك مشاكل في الضغط والسكر ونقص البوتاسيوم. رابعا: مادة السيلفورافين. مادة قاتلة لجرثومة المعدة، وتوجد تحديدا في البروكلي، وموجودة بكمية مركزة في براعم البروكلي، وهي تقتل الجرثومة وجميع أنواع البكتيريا الضارة في المعدة، ولا غنى عنها في العلاج، ويمكن زراعتها بشراء البذور ووضعها في الماء، وخلال أسبوع ستظهر براعم البروكلي. المسار العلاجي الخامس: عصير الملفوف. يتم غليه ثم يوضع في الخلاط ويشرب ولا يصفى، يترك كما هو ويشرب 2 في اليوم، وهو يرمم الطبقات التي أفسدتها تلك الجرثومة ويساعد في علاج الالتهابات في المعدة. المسار العلاجي السادس: الشاي الأخضر والمورينجا. ويفضل تناول هذا المشروب 2 في اليوم، أو يمكن تناول الشاي الأخضر لوحده يوم، وفي اليوم التالي تناول شاي المورينجا، وهكذا. المسار العلاجي السابع: الزنجبيل. يساعد في قتل البكتيريا الضارة، ويزيد طبقة المخاط، ويساعد على نمو البكتيريا النافعة، وفائدته مع عصير الملفوف ممتازة، فأحدهما يرمم والآخر يزيد الغشاء المخاطي،
ويشرب شاي الزنجبيل وفي المعدة طعام لأنه ثقيل وقد يسبب غازات، ويفضل الزنجبيل الجاف المنقوع في الماء البارد لمدة 6 ساعات إلى 12 ساعة. المسار العلاجي الثامن: زيت الأوريغانو، فيه مادة كارفاكرول، وعملها إيقاف تكاثر بكتيريا الجرثومة. توضع 3 نقاط في كوب ماء دافئ ويشرب بعد الأكل أو قبل النوم. المسار العلاجي التاسع: فيتامين سي 2 ملغرام، وهو يزيد المناعة في الجسم والمناعة داخل المخاط، وهو يسرع من قتل البكتيريا الضارة. المسار العلاجي العاشر: الكركم، يقوي المناعة ويقتل البكتيريا، يوضع على كل الأكل، ويوضع معه القليل من الفلفل الأسود، ويوضع مع أي أكل، ويوضع مع لبن جوز الهند. 11: عسل المانوكا، فيه مضادات حيوية قوية، يتم تناول ملعقة في الصباح وقبل النوم ويأتي بنتائج إيجابية. الأمر المهم الذي يجب أن تنتبه له هو العمل على زيادة حمض المعدة، وينصح هنا بتناول ملعقة من خل التفاح العضوي في كوب ماء كبير 3 مرات أسبوعيا، ثم 2 مرات أسبوعيا، ثم مرة أسبوعيا، ولا ينصح باستخدامه على الدوام. يجب ويفضل إضافة ملح الهيمالايا للطعام أو الملح الصخري أو البحري أو الخشن، ويجب تناول المكسرات واللحوم الطبيعية، وتناول الزنك من مصادره الطبيعية وخاصة المحار والمأكولات البحرية، أو تناوله على شكل مكمل غذائي بعد استشارة طبيب التغذية العلاجية. ينصح بتناول الأوراق الخضراء وخاصة تلك التي تحتوي على البوتاسيوم، وينصح هنا بتناول ثمرة الأفوكادو والموز، هذا بالإضافة إلى الابتعاد عن مدمرات الصحة بشكل كامل خلال أنظمتنا الغذائية المعتادة في حياتنا. يجب الابتعاد عن السكر الأبيض والدقيق الأبيض والزيوت المهدرجة والمأكولات السريعة والمشروبات الغازية والمعلبات التي تضاف إليها مواد كيميائية تعمل على تدمير جهاز المناعة، بل وتدمر أعضاء الجسم دون أن ندري. أخبرونا عن تجاربكم في التعليقات. نتمنى أن نالت هذه المعلومات إعجابكم. شكرا لكم جميعا على حسن المتابعة وكرم الإصغاء، وهذه تحياتي محدثكم أحمد وفريق عمل معرفة وأكثر.